إخوان، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة قيمة مضافة. الفيديو ديال اليوم كان هو طلب من بعض الإخوان باش نوريكم كيفاش نصايبوا ديزاين على موقع كانفا. إذا نبقاو مع الشرح. إذا قبل ما نبداو الشرح، أول شيء غادي نقلبوا على فكرة ديال ديزاين اللي غادي نخدموا عليه في موقع كانفا. إذا على بركة الله ندخلوا الموقع اتسي ونكتبوا مثلا فاني كات تيشيرت. اذا هادو هما لي تيشيرت ديال القطط. نقلبوا على شي فكره ونحاولوا نخدموا بحالها. نشوفوا مثلا هذا التيشيرت هذا نحاولوا نديروا بحالو. sorry I'm late my cat was serenami. نحاولوا نصايبوا بحال هذا. اذا اش غنديروا؟ غندخلوا الى موقع كانفا. نكتبوا canva.com. اول حاجه غادي نتسجلوا في الموقع. غنجيو نكليكيو على ساين اب ويز جوجل. الا كان ديجا عندنا كونت في جوجل يكفي اننا نكليكيو على هذه ونختاروا الجيميل ديالنا ونتسجلوا. من بعد ما تسجلنا غادي نجيو غادي نختاروا هنايا، نختاروا اي وحده. what will you be using canva for. اذا حنا واش غنختاروا شي وحده من هادو، واش حنايا تيتشر ولا ستودنت ولا بيرسونيل ولا سمول بيزنسز. غنختاروا اي وحده بيرسونيل. من بعد كنجيو كنكليكيو على كريي ديزاين. اوكي، ومن بعد غادي نضغطوا على كاستم دايمنشنز. هنايا نورمالمون خصنا نديرو 8000 في 7000، ولكن كانفا لو ماكسيموم اللي كتعطينا هو 5000 في 4000. من بعد كنختار شي قالب من هاد القوالب اللي عندي هنايا، هاد لي تومبليت هادو. الا عجبني شي واحد نقدر ناخدو. مثلا ناخدو هذا. كنجي كنبدل في لي تكست ونبدل في ليماج، نبدل لاغيير بلان، نبدل اي حاجه بغيت. مثلا الا بغيت نبدل لو تكست كنكليكي غير هنايا كنبدل لو تكست ديالي. ليماج لا ميم شوز، كنجي كنكليكي على ليماج نحطها هنايا نبدلها في شي بلاصه اخرى، ولا نبدل كاع ليماج. نجي لهنايا نكليكي على فوتو وناخد شي فوتو من هاد لي فوتو اللي عاطيني هنايا. هادو اللي هما فري اللي هما فابور، وكاين هادو اللي فيهم نجمه ميمكنليش ناخدهم لان كما كتعرفوا كانفا فيها اون فيرسيون غراتويت و اون فيرسيون بايونت. اذا غنستعمل غير هادو اللي فري فابور. الا ما عجبتني حتى شي تصويره ممكن انني ناخذ شي تصويره ديجا كاينه عندي في البيسي ديالي. مثلا الا بغيت نبدل هاد التصويره نجي نحط هادي فوق منها وكتبدل. حنايا غادي نمشيو نرجعو للديزاين ديالنا، نسيبريميو هادو كاملين ونديرو لاغيير بلون كحل. نكليكيو على هذا ونشونجيو هاد لا كولور هادي ونجيو نديرو لاغيير بلون كحل. لان علاش اغيير بلون كحل؟ لان المشكله في لا فيرسيون غراتويت ديال كانفا ما كتسمحش لينا باش نسجلو الديزاين باغيير بلون ترونسبارون. يعني كوم سا ميمكنناش نديروه في تيشيرت اللي غادي يكون بيض وعنده مثلا اغيير بلون في شي لون اخر ما غادي يجيش معاه. الا خص ضروري يكون عندي لاغيير بلون ترونسبارون. في هاد لوكا هادي ميمكنليش نديرها، اذا غنديرو كحل وغادي ندير التيشيرت كحل. غنجيو غنختارو تكست نكليكيو على شي واحد من هادو اللي هما فري، مثلا هذا، وغنرجعو لو ديزاين اللي اختارينا قبيله ونكوبيو هاد لو تكست هذا. sorry I'm late my cat was staring on me. نكوبيي ونجيو نكوليو هنايا. اذا غنديرو السوري الفوق ام ليت تحت منه.
هاد الصوري غادي ندير لها كوبيي كونترول سي ونحيدها ونجي نعاودها بلاصتها هادي ندير ليها سوبريمي وندير كولي كونترول في ندير بوان ديكسكلاماسيون من بعد نحيد داك لو تكست لتحت هذا نحيدو كليكيو عليه ندير ليه سوبريمي اذا عندي صوري عمليت تحت منها عمليت نصغرها شي شويه نجيو لهنايا لا طاي ونقصو منها نشدو هادي ونحطوها لتحت هنايا ونجيو نبدلو البوليس ديال هاد ايام ليت بحال هنايا ليت نختارو شي واحد من هادو نختارو شي واحد اللي هو فري شي واحد اللي ما فيهش 11 اللي ما حداش هاد النجمه هادي لان هادو اللي حداهم النجمه كلهم بيون نبقاو نقلبو حتى نلقاو شي واحد اللي غتجي مناسب نديرو لهادي كوبي نحطوها تحت من صوري نسيبيها من هنايا ونجيو هنا من بعد غادي نجيو نحاولو ناخدو شي تصويره ديال القطه اذا غنجيو نكليكيو على فوطو ونقلبو على شي تصويره نكتبو كات هنا كما كتلاحظوا التصاور عطيني تصاور انا بغيت شي حاجه بحال شي حاجه مرسومه دونك غادي نجي الاليمون غنجي نكتب كات ناخذ شي وحده من هادو مثلا ناخذ هذه نحطوها هنايا نطلعها الفوق اذا هذه غير فكره نتوما ديك الساعه غادي تبدعوا غادي تاخذوا وقتكم باش تصايبوا على خاطركم وتبدلوا لي كاركتير ديال البوليس تبدلوا الالوان حتى تلقاو شي ديزاين اللي زوين كبروا هذه من هنايا كبروا عشان هذا التكست هذا نجيو هاد التصويره نحطوها الوسط سونطريوها صافي بحال هكا المهم كتخدموا بحال هاد الشكل كتبداو تقادو حتى تبان لكم زوينه وكتصوفيوها نجيو باش نسوفغارديوها نجيو نكليكيو على هاد السهم هذا اللي هنايا نضغطوا عليه وكنخليو الفورما بي ان جي وكنكليكيو على داونلود ها هو كما كتشوفوا المهم درنا غا بوغ لو تيست باش الناس تفهم الطريقه باش كتخدم باش يمكن لها تخدم في كانفا ساهله ماشي شي حاجه دابا نمشيو نحطوه في موقع الريد بابل نجيو نديرو الريد بابل كليكيو على اكاونت من بعد اد نيو وورك من بعد نكليكيو على ابلود تو اول برودكتس نقلبو على لو ديزاين ديال قبيله ها هو نتسناو حتى يتابلودا شتي كيفاش قلت لكم المشكل في كانفا هو انه ما تعطيناش اريير بلون ترونسبارون وبالتالي كيعطينا لاريير بلون على شكل مربع ولا على شكل مستطيل ميمكنلاش نغيروه ضروري خصنا نديرو كولور وحده في الديزاين اللي هو خصنا نديرو كحل ايديت ونختارو كحل عادي يمكن يجي انا نقادوه نسونطريوه ايوا كما كتلاحظوا معايا دونك بحال هكا باش كنقادو لي ديزاين في كانفا دابا غادي نحاولوا نقادوه بادوبي إليستريتور اذا نبقاو معايا ندخلوا لفري بيك ونتيليشارجيو شي صوره ديال القطه نجيو لأول
ريسورسز غنكليكيو على فري غناخدو فيكتورز، غناخدوش ايماج ولكن غناخدو ان فيكتور غرافيك. من بعد غنختارو شي وحيدة اللي قريبة لهادي باش نصايبو بحال هادي. ناخد مثلا هادي نتيليشارجيوها ونديرو لها اوفغيغ ونختارو ليكستونسيون EPS. غادي تحل اوتوماتيكمون في وسط ادوبي إليستريتور. دابا التصويره ديالنا ها هي. غنجيو غنفتحو ان نوفو دوكيمون، نديرو كونترول ان، نجيو غنختارو 1400 على 1700 على 1700 بيكسل. غنديرو لاغيغ بلون كحل ونكتبو له تكست. دابا ملي سالينا قبل ما نسجلو الديزاين غنحيدو لاغيغ بلون. باش نسجلوه بلاغيغ بلون ترونسبارون، ها هو لو ديزاين راه باقي كاين. ها هو غنجيو لفايل اكسبورت سيف فور ويب ليغاسي، نكليكيو عليها. غنجيو غنختارو ترونسبارنسي، نقصو منو 35%. ها هو مسجل بلاغيغ بلون ترونسبارون، والفورما نخليوها PNG 24 ونسجلو. غنحطوه في البيرو غنسميوه ماي كات، نديرو اونغيستري. غادي نمشيو دابا لريد بابل نحطوه، شوفوه كيفاش جا. غنجيو للتيشيرت غنديرو ايديت، غنديرو اغيغ بلون كحل. ها هو لو ديزاين ديالنا سونطريو. هانتومايا الا قارناه مع الاخر تقريبا بحالو، وقيلا احسن منه كاع. اذا وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى نكون فدتكم شي شويه. المره الجايه ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الدوره على الافيلييت ماركتينغ او التسويق بالعموله، اللي هو واحد الدومين زوين بزاف وفيه الفلوس، اللي ما كيحتاج لا راس المال لا والو، تقدر تبدا به غير ب0 درهم. غنوريكم كيفاش تسجلوا في كليك بانك اللي هو اضخم موقع في التسويق بالعموله وصعب جدا التسجيل فيه. غنوريكم ايضا كيفاش غنصايبوا موقع او مدونه اللي من خلالها غادي نديروا التسويق للمنتجات، وكيفاش غادي نجيبوا الترافيك او زوار دي كليون بوتونسيال من موقع بينترست والعديد من الاشياء. اذا السلام عليكم، ما تنساوش تابوناو في لاشين.